السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. تحية طيبة لكل من يتابعنا على موقع البوابة التقنية. اليوم إن شاء الله سنتطرق إلى مركب إلكتروني نستعمله في مشاريعنا، مشاريع البيك أو الميكرو كنترولر بصفة عامة، والبيك خاصة. وهذا المركب الإلكتروني هو شاشة لعرض الأرقام. نلاحظ الشكل هنا، وهذه الشاشة تعرض الأرقام. يعني إذا كان هناك مشروع معين كمشروع قياس درجة الحرارة أو قياس جهد أو تيار أو يعني إلى ما لا نهاية، أو حساب أو كاونتر عداد، يمكن استعمال هذا المركب الإلكتروني. هذا المركب الإلكتروني يسمى 7 سيجمنت أو 7 سيجمو، وسمي بهذا الاسم لأن يعني هذه الأشكال التي تشكل الأرقام هي 7، يعني 7 سيجمنت: 1 2 3 4 5 6 7. هناك فيه أنواع متعددة. هناك 7 سيجمنت 1 ديجيت، يعني رقم واحد. يعني هذا المركب يمكن له أن يشكل رقم واحد. هناك 7 سيجمنت يمكن لها أن تشكل عدة أرقام، كهذا النوع الذي نتوفر عليه، وهو يشكل رقمين، يمكن له من تشكيل رقمين. هذا النوع الآخر يمكن له من تشكيل 4 أرقام. سنتطرق إلى مبدأ اشتغال هذا المركب الإلكتروني. هذا المركب الإلكتروني هو مركب إلكتروني يتوفر أو يحتوي على 8 ليدات، 8 ليدات أو 7 ليدات، يعني حسب النوع، ولكن نحن سنأخذ على أنه 7 ليدات. وهذه الليدات هي هذه، عفوا هنا، يعني الليد الأول، الليد الثاني، الليد الثالث، الليد الرابع، الليد الخامس، الليد السادس، والليد السابع. فمثلا إذا أردنا أن نكتب الرقم 1، فيكفي أن نقوم بإشعال الليد B، هذا الليد B مع الليد C. إذا أردنا أن نكتب أو نعرض الرقم 7، يكفي أن نكتب أو نقوم بإضاءة الليد A ثم الليد B ثم الليد C، وهذه الليدات الأخرى لا نقوم بإضاءتها، يعني تبقى منطفئة. لنعرض الرقم 0، سنقوم بتشغيل الليد A B C D E F، يعني الجي لا نقوم بإضاءته، وهكذا دواليك. إذا أردنا أن نقوم بإضاءة 2 أو كتاب عرض الرقم 2، نقوم بإضاءة الليد A B C أو G، عفوا G E و D، يعني C و F يبقين منطفئين. كما قلنا هذه A B C D هذه مجموعة من الليدات، والليد قلنا أنه يتوفر على قطبين. هذا هو الليد، رمز الليد هو مثلث داخل. هذا الليد يتوفر على قطب موجب وقطب سالب. الليد بصفة عامة يتوفر على قطب موجب وقطب سالب. سنلاحظ هذا الليد على سبيل المثال له قطب موجب وقطب سالب كما رأينا في الدروس السابقة. هذا القطب الموجب يسمى الأنود. سنكتب هنا قطب موجب أنود، والقطب أو الصاعد يسمى بالعربية الصاعد.
هنا الآخر أو السالب يسمى الكاثود، ويسمى الهابط بالعربية. جيد. قلنا أن هذا الليد يتوفر على قطبين، قطب موجب وقطب سالب، يعني هنا قطب موجب هنا قطب سالب. إذا أردنا أن نقوم بإضاءة الليد أو إظهار الرقم 1 سنقوم بإضاءة الليد B و C. إذا سنقوم بتمرير تيار كهربائي في هذا الليد عبر مقاومة، وهذه المقاومة نقوم بحسابها حسب التيار الذي تحتاجه هذه الدائرة، وغالبا ما تكون 220 أوم. يعني لا يمكننا أن نقوم بإضاءة أو تمرير 5 فولت مباشرة إلى هذه الليد، شأنه شأن الليد كما رأينا في الدروس السابقة. يعني نقوم بربط مقاومة مع موجب هذا الليد أو سالب، يعني قبل أو بعد. يعني إذا أردنا أن نقوم بإظهار الرقم 1 نقوم بإشعال الليد B و C، نفس الشيء عبر مقاومة 220 أوم 5 فولت. جيد. هنا يعني مصنعي هذا السيفن سيجمنت قاموا بإضافة ميزة لهذا المركب الإلكتروني، وهو بإشراك أحد القطبين بين جميع هاد الليدات، يعني إشراك أحد الأقطاب. إما أن يكون الأنود هو المشترك ويسمى common anode يعني صاعد مشترك، أو common cathode يعني إذا كان السالب هو المشترك بين جميع الليدات. إذا كان السالب هو المشترك بين جميع الليدات نسميه common cathode أو common anode. إذن هذا السالب لهذا الليد مع السالب لهذا الليد، السالب مع الليد جميع الليدات الأخرى إذا كانت مشتركة نسميه هذا السيفن سيجمنت نسميه common cathode إذا كانت مشتركة في السالب. إذا كانت تشترك في الموجب والسالب مختلف بين جميع الليدات فنسميها common anode. إذا كان أحد القطبين، وسنعتمد بالأساس على الكاثود، يعني نفس المسألة، ولكن نحن لكي نشرحها كثيرا يمكننا أخذ الكاثود فقط، يعني common cathode يعني السالب مشترك لكي نبين طريقة عمله. إذا كان السالب مشترك في هذه الليدات يعني سيكون هناك قطب سالب وهو المشترك بين جميع الليدات نسميه common، وباقي الأقطاب A B C D E F و G. جيد. يعني من أجل تشغيل هذا الليد لا بد لنا، أو لتشغيل هذا السيفن سيجمنت لا بد لنا من 8 أقطاب، 8 أقطاب، دون أن ننسى أن هناك قطب آخر وهي النقطة والتي نلاحظها هنا، هذه النقطة ويرمز لها ب H يعني G H.
يمكن إضافتها أيضا هنا. جيد. إلى هنا نلاحظ هنا هاد الليد ورمز كل ليد على حدة A B C D E F G. هنا لدينا كومون كاثود، يعني A B C D E F G و دي بي، يعني النقطة المفصولة، يعني نقطة دي بي يعني بوينت، دي بي ديجيتال بوينت يعني النقطة. والكاثود لجميع هذه الليدات، نلاحظ أن هنا رمز الليد، والكاثود لهذه الليدات مشترك فيما بينها. إذن نحن سنشتغل في هذه الدورة ب7 سيجمنت، سنشتغل بطبيعة الحال بالمايكرو كنترولر. إذن إذا أردنا أن نقوم بإشعال أو بإظهار الرقم 1، ماذا سنقوم بفعله؟ سنقوم بتشغيل الليد B والليد C وإطفاء جميع الليدات. نحن في المايكرو كنترولر ماذا لدينا؟ لدينا البورت A والبورت B في المايكرو كنترولر الذي نشتغل به، وهو 16F84A. سنأخذ مخارج البورت B، يعني سنقوم بالتحكم في ال7 سيجمنت بواسطة البورت B. إذن لدينا B0 B1 B2 B3 B4 B5 B6 و B7. يعني باقي الأقطاب لا تهمنا، لقد رأينا في دروس سابقة يعني قطبي التغذية وأقطاب الكوارتز والريزيت أو MCLR. هنا كل قطب نقوم بربطه مع أحد الليدات. سنقوم نحن بتركيب أقطاب. السلام عليكم ورحمة الله. كما رأينا قبل قليل أن بالنسبة لهذا ال7 سيجمنت التي لدينا هنا، يعني من حيث الشكل هي بين الأنود والكاثود نفس الشكل تقريبا، ولكن هناك فرق في كيفية تركيب كل واحدة على حدة، لأن هذه كومون كاثود وهذه كومون أنود. إذن سنقوم الآن بتجربة عملية لكي نفرق بين هذا ال7 سيجمنت. سنحتاج إلى لوحة تجارب وموديل للتغذية. هذا الموديل نغذيه بقابس 12 فولت ثم يعطينا 5 فولت أو 3.3. وسنحتاج في هذه التجربة أيضا إلى سنجرب أولا بهذا 7 سيجمنت، يعني كومون كاثود، ثم مجموعة من الأسلاك ومجموعة من المقاومات. اخترت مقاومات من فئة 270 أوم. إذن سنقوم بالتجربة. سنضع هذا ال7 سيجمنت على لوحة التجارب هكذا، ثم نبحث عن الكاثود. الكاثود هو الرقم، أو الكومون كاثود هنا هو الرقم 3 و8. سنأخذ 3 ثم نذهب به إلى السالب. هنا لاحظ السالب هنا كله
يوجد فيه السالب. ثم نقوم بإضافة مقاومة لأحد الأرجل الأخرى، ثم نقوم بربط الرجل الأخرى مع الموجب، ثم نقوم بتشغيل التغذية. نلاحظ أن هذا الليد هو الذي يشتغل، يعني هذه الرجل خاصة ب E، يعني هذه الرجل خاصة ب E. سنقوم بتغيير مكان هذه المقاومة، ثم نعيد تغذية الذرة. إذن دي هو هذا هو الكومون، ثم سنقوم بتحديد جميع أرجل هذا. إذن سي هو هذه الرجل. إذن لكي نقوم بتشعيل أو إظهار الرقم 1 يكفي أن نضيف مقاومة أخرى، ثم نبحث عن الليد بي. هذا الليد، يعني الليد بي. سنقوم بإضافة سلك بين المقاومة والموجب. إذن ظهر لنا الرقم 1. يعني هكذا نقوم بإظهار الأرقام في هذا السيفن سيجمنت، يعني كومون كاثود. الآن سننتقل إلى السيفن سيجمنت كومون أنود. نقوم بإزالة جميع هذه الأسلاك، ثم نقوم بإزالة هذا السيفن سيجمنت، ثم نقوم بوضع 7 سيجمنت كومون أنود. إذن هذا الكومون أنود سنقوم بربط الرجل 3 هذه المرة مع الموجب لأنه كومون أنود، ثم نقوم بربط مقاومة مع الرجل الأو، ثم نقوم بربط الطرف الآخر للمقاومة مع الأرضي. نقوم بتشغيل. لاحظ أن الليد أو اشتغل. نقوم بتشغيل ليد آخر. سنقوم بتشغيل الليد هنا، ثم نقوم بإضافة مقاومة إلى السالب. جيد. إذن الآن عرفنا الفرق بين الكومون أنود والكومون كاثود. الآن سننتقل إلى كيفية ربط هذا المركب الإلكتروني مع البيك.